Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Bon, اليوم هنا بغيت نبارطاجي معكم الفطور تاعي. هنا عندي viande hachée, une quantité de viande hachée. هنا بغيت نوريكم باللي الريجيم ماشي حاجه ديفيسيل. شحال من وحده تقول لي لا ولقلي الدراهم ولقلي منا ولق توت ان بروجي. نون سي با ان بروجي، ماشي حاجه كبيره. غادي نفطر انا وولادي، صديق ياكلوا هما وناكل انا. ليسونسيال سون بان، ما ناكلش الخ. الوغ هنا عندي كونتيتي تاع فيوند هاشي، وعندي بصله كامله رابيتها، وندير فيها الملحه لي زيبيس اللي نبغي. الملحه ما نكترش. هنا بويسك جو في با مونجي لو بان، هنا ناساي باش نديرها بنينه. هنا فلفل عادي، ماشي غون شوز، ما كاش حاجه كبيره. ما تصيبوش دي زيكسكوز، ne trouvez pas des excuses. C'est-à-dire ما لقش تكون ريش pour faire un régime. non, c'est rien du tout. هنا اللي عندها المعدنوس دير المعدنوس، انا ما عنديش المعدنوس. الوغ ها هي الكفته تاعي. هذا الفطور قلت لكم انا وولادي. ها اون فا لو مونجي اونصومبل. ها كفته مع بصيله نبننها مليح. فوالا، ها البصله غادي تطلق بنا شابه في الكفته. داكوغ. وهنا الوغ وهنا راني دايره المقله تاعي في ما تلصقش بيان سور. ندير زيت زيتون. ليسونسيال الحاجه اللي نديرها تكون صحيه، هذا هو لو بوت تاعي، ماشي نحرم روحي. فوالا، شويه زيت زيتون وندير فيه الكفته تاعي. فوالا، كفيتات تاعي هكا في المقله. سورتو هذا كان عندكم هذا البصل الابيض هذاك، il est très bon. voilà. ما درتش فيها حاجه جوست، ما درتش فيها حاجه اللي تضر. انا لو ريجيم تاعي سي مونجي ايكيليبري، ما نحسش روحي راني محرومه بزاف. علاش؟ باش ما نكرهش. هذا هو لو بوت. باسكو دو كومونسي لو ريجيم سي فاسيل، باش تبدا تقعد لا ما نديرش هذه ما نديرش هذه. il faut pas être sévère, faut commencer doucement. ما قال لك doucement et sûrement. انا j'encourage pas les régimes هذوك تاع الصوم تاع الماء تاع جو سي با كوا. هذاك ديرها مومون، ديرها مومون مي تعاود تكره. بصح كي دير ان ريجيم ايكيليبري صدير مونجي ما ناكلش حاجه اللي تسمن. الوغ هنا نجم نطول بها. تو لو بوت تاعي شهوه، نجم تعيش حياتك تو تافي تعيشها وانت تاكل ايكيليبري. ولو كونترير ماشي غير السمنه. نو بور لا سونتي مليحه. c'est-à-dire manger équilibré, manger correctement. وكاع الناس تعرف شي الحاجه اللي تسمن وشي الحاجه اللي تضر وشي الحاجه اللي ما تضرش. باغ اكزومبل لا فيوند انا ما ناكلهاش كل يوم، با تو لي جور. نخلط درتو هذه لا فيوند روج، ندير خطره لا فيوند روج خطره اون فوا بار سيمين سا سوفي. ندير باغ اكزومبل بولي. الوغ جيسبر الريجيم تاعي يحمسكم باش تبداو. انا ما نسميش ريجيم، نقول لكم حاجه ما نسميش ريجيم باسكو لو كان تسميه ريجيم بسيشيكمون تكره. الوغ يفو ميو ما تقولش ريجيم. نو سي با ان ريجيم، سي مونجي ايكيليبري تو سامبلومون، سي مونجي كوريكتومون. هذا اللي ناكلوه لي موفيز ابيتود و لا موفيز اليمونطاسيون اللي والفناها لازم نسقموها تو سامبلومون.
Alors لو كان تعيش حياتك avec une alimentation équilibrée, c'est-à-dire تحبس الزيت في بلاصه الزيت ندير زيت زيتون، نحبس الخبز في بلاصه الخبز لو بان بلون ندير لو بان كومبلي، كاين لي بيسكوت اي تو في بلاصه الياغورت ناكل ياغورت ناتور، ما نديرش لو سكر tout simplement. C'est-à-dire والله العظيم سي تري فاسيل، والحاجه اللي تعجبني في هذا الريجيم تنجم تطول به، c'est-à-dire تنجم تعيش حياتك comme ça. وتزيد avec quelques mouvements la marche ثاني مليحه. انا pour le moment راني ندير لا مارش. الحمد لله عندي فيلو كنت باغي نبيعه مي ابخي الحمد لله ما بعتهش. فوالا ندير فيه جو مارش. ما عندكش ان تابي على ميزون ne trouve pas des excuses. ما كاش تابي، كاين تبارك الله في اليوتيوب كاين دي يوتيوبرز اللي راهم يبارطاجو لي موفمون اي تو، تنجمي ديري غير في الدار. انا درتها دي فوا ندير التابي، ودي فوا ندير هادو ديال الانتر ديال البيسي نديره قدامي اون بياس وراني جو بوج. فوالا il faut bouger c'est tout, pas grande chose. Alors ما تصيبوش des excuses. قلنا توجور عقلوا على لو proverbe الشهير تاعي les gagnants trouvent des moyens et les perdants trouvent des excuses. Alors soyez des gagnants dans la vie, ما تكونوش des perdants, d'accord. Dans les domaines faut trouver les moyens de solliciter les choses. ماشي نقعد لا بصح نو، هادو سموهم لي زيكسكوز تاع انسان فاشل. فوالا كي تشوف روحك تعطي في لي زيكسكوز قول بلي انا انسان فاشل. ما لقليش نكون هاك، لقلي نكون انسان ناجح، ولقلي نصيب دي مويان من والو نصنع دي مويان. انا نشوفوا ناس بلي ما عندهمش تو، عندهم اراده يصنعوا من والو، يصنعوا اون سال دو سبور على ميزون. الوغ كاين كاع الامكانيات، كاين اليوتيوب، كاين بلان دو شوز اللي تعاونك. الوغ فازي نيزيتي با، ما تقولش سي ديفيسيل. سي با ديفيسيل. سي با اكزومبل نعطيكم اليوم شادرت انايا اليوم من الصباح جي بري. الحاجه الاولى قلت لكم الاخر تاعي كنت نشرب في شوب كبير. اتون جو في فو مونطري الشوب اللي كنت نشرب فيه. ليسونسيال كنت نشرب في شوب كبير. maintenant نقصت. regardez فاش كنت نشرب. regardez فاش كنت نشرب. هذا الكاس الكبير كنت نشرب فيه وي فوالا، هذا كنت نشرب فيه. الوغ شدرت بدلته ب اون بتيت تاس. ها هي الحاجه الاولى صغرت الفنجان، داكوغ. باسكو نقول لكم علاش، باسكو كي نكبر الشوب تاع القهوه جو مونج بوكو، ما نحبش حتى يكمل هذاك لو شوب. الوغ صغرته. الحاجه الاولى. الحاجه الزوجه بات بان، ما ناكلش الخبز. شريت في بلاصته، وريت لكم ديجا، شريت في بلاصته كحك تلمسان اللي تري بون. تاكلي زوج حبات مع هكا فنجان قهوه كافي ولي. لا عندك التمر 3 حبات تمر ولا حبه تمر سا سوفي. تشربي الماء بيان سور افون كي تنوضي. الحاجه الاولى كي نوض نشرب بالماء 2 كيسان تاع ماء نورمال، ما دافي ما والو. فوالا من بعد نشرب قلنا لو كافي ولي. انا من عشاق القهوه بالحليب. ناكل معاهم كحك تلمسان 2 حبات. ما عندكش كحك تلمسان تنجمي تشري بيمو تاكلي 4 حبات سي بيرمي، ديريهم مع القهوه تاكليهم. الوغ كوا اوسي ما كاش هذه كاين لي بيسكوت ديروهم مع لو فروماج ريجيم. فوالا لي بيسكوت يديروا جو بونس 12000 ولا 13000، سي با شير. فوالا après je fais quoi, je marche un petit peu في التابي تاعي. ندير 30 minutes والله ديفيسيلمون راني ندير 30 minutes، ما نكذبش عليكم. parce que زمان ça fait bien longtemps j'ai pas bougé. صح ça va 30 minutes راني ندير 15 minutes نريح ونعاود نمشي. marche je cours même pas والله juste غير باش نولف روحي هكا باش نمشي pour bouger. Après bien sûr je prends une douche et tout.
ابخي بيان سور الفطور. صاي الفطور، صاي هي الوجبه الاولى والثانيه، ما نزيدش ناكل، نفطر جو مونج بيان سي تو. ابخي الحشيه توجور عندي انا القهوه ساكري، قهوه بالحليب، توجور اون بتيت تاس فيغ 18 هكا، ولا هذيك هي لا ديرنيير اللي ناكل فيها. نشرب الكافي اولي وندير معاهم زوج ولا وحده تحت اللمسه، ندير زوج انا فرانشمون. كنت ندير هذا لو ريجيم و جي تروفي دي ريزولطا. علاش راني نقول لكم عليه وعاودت وليته ان شاء الله هذه الخطره نكمل ما نحبسش. فوالا ندير لكم الكوراج وندير روحي اون ميم طون لو كوراج. فوالا هاي الكفته تاعي طابت، ما درتش فيها ني زيت ني دهان ني ريان دو تو، جوست لويل دوليف تحمر فيها سي تو. بيان سور انا ما غاديش ناكل كاع هذه لا كونتيتي، هذه لا كونتيتي جو في لا بارطاجي افيك مي زونفون. Alors هنا je vais faire quoi, je vais casser. Alors هنا غادي ندير regardez هنا نقسمها. bon انا je vais prendre ندي 3 ندي 3 فوالا ندو كاع 3 فوالا وندير فيهم فوقهم حبه بيض. فوالا فوق كل وحده نديرو حبه بيض. فوالا وحنا فطرنا. ندير جوست ان تي بو دو سال على جال البيض سيتو ونخليها. الوغ ها هي لاسيت تاعي، ها هو هاي الكفته. جاكم كيما راكم تشوفوا كبرت لاسيت، ها اسيت كبيره بصح فيها بوكو دو سالاد داكوغ. او لا سالاد كيما راكم تشوفوا ديري الشا تبغي. ها هما لي كونكومبر، الخيار، البصل الابيض راه كاين، لا طوماط تو. الوغ لا هنا شا ندير، غادي ندير بيان سور زيت زيتون هكا. ميم هذه لا سالاد غادي نقلع منها لولادي يبغوا زيت زيتون تو. ولفي ولادك ياكلوا ايكيليبري، ياكلوا كوريكتومون، صوالح ملاح بون بور لا سونتي. فوالا هنا سيترون عصر، فوالا يجي هذاك لو غو تاع السيترون شباب. ما تحسيش روحك راكي دايره ريجيم، نو tu manges correctement c'est tout. فوالا هذا هو لو بوت تاعي. نديرو غير المليحه صغيره ماشي بزاف، فوالا غير هكا ان تي بو ايساي باش نقصوا الملح لو ماكسيموم. فوالا تبغي ديري الزيتون، تبغي ديري سكو تو فو سي تو، انتي كليتي ايكيليبري. هيا وكاينه حاجه اوسي، كل واحد حطي له وحده، كل واحد باغ اكزومبل ولفي ولادك هاد لا ميثود مليحه ليك ولينا. باسكو علاش ولفنا حنا واحد الطبيعه او مونج انصومبل كاع ناكلو في رحبه. هذيك الماكله تاع في رحبه ما تعرفش روحك شحال كليت كونتيتي، بصح كي دير كل واحد ولاسيات تاعه، دير لها لا سالاد ودير لها هذاك سكو تو ا بريباري، يعرف لا كونتيتي ويوالف يكبر على هذيك السيره. فوالا الوغ فوالا ها لاسيات تاعي حطينا بيان سور كل واحد وحده. هنا ولفي ولادك تفي كوكو، في كوكو Coucou les copines. Voilà. Fais coucou, toi aussi. Fais coucou, c'est ma nièce qui couffe. Coucou tout le monde. Gouli, coucou tout le monde. Coucou tout le monde. Voilà. Alors, les enfants mangent ensemble. Tu fais coucou? Coucou. Oui. Coucou. Coucou tout le monde. Coucou tout le monde.
Voilà. Alors هنايا bien sûr انا toujours je fais هذا والفيهم c'est-à-dire assiette واحده حطي لها لا سالاد حطي لها ce que tu as préparé والف يعرفوا الحشره راهي ياكل فوالا فوالا لي بيسكوت اوسي ها هما ما غاديش ناكل كاع 4 ناكل جوست 2 غير هكا باش ما نحس روحي بلي راني حارمه روحي من الخبز ايتو جو مون جوست هكا كلكو غير هكا كي ما نحس روحي راني ما حبست الخبز فوالا جوست بور اكومبانيي لو بلا تاعي alors شهيتكم في الجنه ان شاء الله j'espère ندير لكم le courage qu'est-ce que tu dis à tes amis Les légumes, c'est trop bon pour la santé. les légumes et les légumes, Les concombres, les tomates, quoi aussi, la salade, et les zitoun les olives. et les oignons. C'est bon Pour la santé, Alors il faut manger beaucoup de légumes. Très bien, alors merci. Alors c'était ça pour aujourd'hui. Inch'Allah ndilkom le courage pour commencer le régime ou là au moins pour réfléchir un petit peu. C'est juste pour votre santé. ان شاء الله تشتركوا معايا في القناه اللي مش مشترك les likes c'est très important ما تنسونيش les commentaires aussi sont très importants et à la prochaine vidéo ان شاء الله